الا مازال كدير هاد ثلاثة الحوايج في حياتك، فعرف باللي راك مازال ما نضجتيش. اول حاجه، كتهضر اكثر ما كتسمع. كتبغي ديما انت اللي يكون عندك الصح وما كتخليش الطرف الاخر يفهمك ويهضر. النضج هو انك تسمع باش تفهم، ماشي تسمع باش ترد. ثاني حاجة هي انك تحكم على الناس من اول نظره، من خلال اللبس ديالو ولا من الشكل ديالو ولا من كلمة قالها. انت ما كتعرفش شنو الظروف اللي كيعيش داك الشخص ولا شنو الحوايج اللي كيعاني منهم. فاللي ناضج ما كيحكمش على شي واحد قبل ما يعرف. ثالث حاجة هي كتسرع في اي حاجه، في الغضب وفي القرارات وحتى في الهضره. اي موقف جاك كتجاوب بلا تفكير. والنضج هو انك توقف وتفكر ومن بعد عاد تقرر ولا تهضر. خلاصه القول، النضج راه ماشي هو العمر، النضج هو الطريقة ديال التفكير وكيفاش تتعامل مع الناس وكيفاش تضبط نفسك في المواقف. الا حسيتي براسك شي نقطة من هادو، فهذه هي الفرصة باش تطور من راسك، ماشي باش تقلق. وما تنساش تقول لي في les commentaires شنو هي الحاجة اللي محتاج تخدم عليها، واش السمع ولا الحكم على الناس ولا التسرع.